هذا المنظار هوبل شاف بان المجرات كل ما كتزيد تبعد، كل ما اللون ديالها التلسكوب ديال هوبل كل ما اللون ديالها كيتبدل. يعني باش كتكون بعيده بزاف كيكون اللون ديالها مايل للزروقيه، باش كتكون اللي هي واحد المجره اللي هي قريبه منا كيكون اللون ديالها شويه في مايل للحموريه. هاد المنظار ديال هوبل بحاولوا يسلطوه على المكان ديال البيج بانج، بقاو غاديين في كيسلطوا فيه وبحساب المسافه اللي ما بين المنظار ديال هوبل والمكان ديال البيج بانج لقاو بانها 13 مليار و700 مليون سنه. فهمت يا الاخ؟ والله اخويا الى الاسئله انا قريت على دابا ولا سوق نهضر معاك. مهم. على عدد اخوات تناقشوا نفس تيشاطروا نفس الفكره، والله اعلم هما لا شوف ياسين خصك تعرف واحد الحاجه، بان السياسيين حنا عايشين في واحد المجتمع مغربي، مغربي يتقبل اكثر ما هو ديني على ما هو لا ديني. يعني انا بالنسبه لي كومونتيرات راه ما كنقراهمش، يعني انا مادام كنقول لك طلع راه السياسيين، راه الانسان هنا في المغرب يحب كابر من الصغر بانه يعتقد بان الرسول فعلا قسم يمكن القمر بصبعه، ويعتقد بان صوره الفيل الى درجناه، اسمح لي هذا ماشي تهكم، ولكن الى درجناها بان واحد النهار الطيور هزوا الحجر وضربوا فيل في الصحراء. تقدر تفسر لي هذه المعجزه هذه مثلا ديال ان الطيور هزوا الحجر وضربوا فيل بالحجر باش ما يهدمش الكعبه؟ يعني كاين اخويا واحد الايه في القران سوره الفيل كتقول لك السياسين بان الطيور هزوا الحجر وضربوا فيل بالحجر. قول لي الايه، ما تذكرش، قول الايه. كيقول لك الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل. ما بغيتش نكمل لك الايه لانني ما حافظهاش كامله، ماشي واحد يحط لينا هنايا في كومونتير، ما كاين حتى شي مشكل. عجبني الاعتراف، كيعجبني الاعتراف. انت زول ما تشرح لي معك. اسمح لي نقول لك واحد النقطه مهمه والضمير تقدر تاخذها المهم نقول لك مثلا نصيحه ولا تتوجيه في الحياه ديالك. اسمح لي انا واخا صغير عليك مثلا ولا اقل منك علما، لكن تقبلها مني خويا حسن. الانسان البحث والناقد والانسان المثقف فاش يكون عنده مشكل مع شي حاجه وباش يكون عنده مثلا اشكال، كيمشي للامهات ديال ديك الحاجه وديك الاشكال وتيقراها وكيبحث وكيمحص وكيصفي وكيضرب الادله ببعضها باش ياخذ في الاخر يستنتج ويبني على المعتقد ديالو. ماشي انا كنسمع شي حاجه مثلا مستشرق ولا ملحد ولا ديرو في كومونتير كنسمعها وتبقى انا بعقلي واخا ما قالش عليها تبقى تنحلل فيها كنطلب انا من العدم، كنطلب من العدم انا يعطيني هذه الفكره هذه. قول لي شحال من تفسير حليتي باش تفهم هذه الايه هذه. انا دابا شنو قلت يا سياسين؟ قلت شحال من تفسير حليتي واي مجهود، اشنو هو المجهود اللي درتي باش تفهمت هذه الايه من المصادر ديالها؟ قول لي بصراحه. شوف سياسين الآية واضحة وباينة، ألم تعرف ربك كيف فعل بأصحاب الفيل. تقدر تقول لي الآية باش نقول؟ واخا الدراري شي واحد يعطيني هذه الآية هذه. انا نقولها لك، انا بدات الجواب. الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلهم كعصف ماكول. واخا فسر لي السياسين هاد الايه هذه التفسير ديالها اذا كان ممكن من خلال المنطلق ديالك انت. اسمح لي نقول لك انا حاجه. الفكره الاولى اللي تجاوز فيها بقصد وبغير قصد انا عاود لك دابا عمدا عاوتاني باش تفهمها. انا مثلا اخويا ماريو هذه زعما صراحه فاش كنشوف شي شبهه ديال الملحد قال عليها انايا كنمشي كنبحث في اي موقع واي ناس عندهم فكر باش نعرف هذيك الشبهه اللي قال ذاك الملحد ولا ديك المعلومه اللي قال واخا يحاول الى غير ذلك. واخا قول لي انت من منطلق انك باحث وانك انسان مثقف. لا انا ماشي باحث يا سياسي، لا ماشي باحث. انا سياسي، انا انسان مغربي بغيت نفهم التفسير ديال هذه الايه هذه، لا قدرتي تفسروا لي. وقول لي واش انت كتبغي الحق ولا لا؟ كنبغي الحق بيان سور كنبغي الحق. قول لي شنو هو المجهود اللي درتي باش اول مره في هذه الايه باش تفهم التفسير ديالها انت بمجهودك الشخصي. ما تسناش شي واحد يعطيك يتكشف الناس. واخا اول خصك تعرف بان اول مره سمعت هذه الايه سمعتها يمكن في الابتدائي
ومع الاسف الاساتذه ديال التربيه الاسلاميه ما كانوش كيفسروا عليك مزيان، يعني هي كدوز عليها وبقيت كنصلي بها حياتي كامله. المجهود باش نديرو فهو مجهود شخصي. يعني مثلا ملي كتقول الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، راه ما كتحتاجش من عالم ذره انه يفسر لك هذه الجمله. الم يجعل كيدهم في تضليل، راه ما كتحتاجش شي حاجه. وارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلناهم كعصف ماكول. اشنو المجهود اللي غادي دير باش تفهم هذا الشيء هذا؟ يعني الا سمحتي، نقول لك انا المفهوم ديال اش كتسولني ياك عارفه. يعني انا بالنسبه لي السياسيين بان 1400 سنه هذه كيقول لك الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، يعني ندرجوها باش يفهموها الناس. يعني واش ما شفتيش الله كيفاش دار اصحاب الفيل؟ الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل. يعني ارسل عليهم طيرا ابابيل، هذا المفهوم باين، ترميهم بحجاره من سجيل يعني كيضربوهم بالحجر. واش السياسيين بالنسبه لي انا كانسان في 2016 عندي بزاف ديال العلوم كنتبعها، كيطلب مني الله اللي خلق هذا الكون هذا كله، يعني بلي شي فوندامونطو انني نامن بان 1400 سنه هذه اللي هي شي حاجه قليله في عمر الكون، يعني ما كانوش حتى ثانيه. خصني نامن بان الطيور هزوا الحجر وضربوا فيل، والا ما امنت به نفس الاله غادي يشدني غادي يدخلني لجهنم. شنو هو السؤال ديالك من المعطيات اللي قلت؟ قلت لك السياسيين بان الله اللي خلق هذا لونيفير هذا، اللي الا قريتي شويه غتعرف شحال الي كومبلكسي، شحال صعيب. يعني الا كان اله اللي خلق هذا لونيفير فهو بيان سور كو اله اللي هو بلو اكثر ذكاء من هذا لونيفير براسو، ياك؟ يعني هذا الاله اللي الذكاء ديالو غير شوف هي الارقام. مثلا الا عطيتك 70 كيلومتر غتعرف تعرفها، ولكن الا قلت لك 70 مليون كيلومتر فما غتعرف، ما غتقدرش تحددها شحال في عقلك. يعني شوف هذا الكون هذا شحال مديباسي عقلك. وهذا الاله اللي خلق هذا الكون هذا غادي يجي غادي يقول لك 1400 سنه هذه اودي راه واحد الطيور هزوا الحجر وبداو كيضربوا في الفيل. وهذا الشيء خصك تيقو. الا ما تيقتيش، الا ما الا ما يعني دابا الا ما تيقت، المشكل هو ان هذا الشيء اللي كيقولوا لي الا ما تيقتوش غادي نمشي لجهنم. وهذا الشيء اللي كيقولوا لي الا ما تيقتوش فانا انسان خايب ومكلخ وشاد عن الطبيعه في مجتمع مغربي. هذوك الناس اللي تيقول لك الناس اللي تقول لك هادشي هذا راه ماشي الدين اللي تيقولوا، فرق بين دوك الناس وفرق بين الدين. انت واش لا ديني ولا لا دوك الناس واخا يعني يعني قال لك الله زوينه تعجبك، قال لك الله عز وجل وان تطيع اكثر من في الارض يضلوك عن سبيل الله، الا تبعت عباد الله تفرش دماغك. واخا السياسيين باش ما نهربوش على هذا السؤال هذا. يعني انا قلت لك ما غنتبعش الناس، ولكن نفس القران كيقول بانه الا ما امنتيش بداك الشيء فانت انسان ضال وانسان خصك تمشي للجهنم. يعني واخا لا انا ما حافظ القران، ما نقدرش نناقش معك في القران. دابا انا ما امنش بالقران، يعني في نظرك انت هذه شي حاجه طبيعيه. انت كتقول شي حاجه ما عارفها، قلت لي قالها القران ما فين قالها. ودابا انا كنقول لك يعني السياسيين دابا انت بالنسبه لك انا ما مامنش بهذا القران، يعني عادي. واش ما مامنش به عن علم ولا عن جهل؟ لا ما مامنش به عن علم. فين قريت هذا القران هذا باش تعرف عن علم؟ لا انا عطيتك غير ايه وحده، غير ايه وحده السياسيين. عندك شي حاجه لا تجهلها. هذا هو الرقي. واخا السياسيين نمشيو للرقي نمشيو للرقي السياسيين. فسر لي هذه الايه هذه ارجوك، فسرها لي هذه الايه ديال اصحاب الفيل، فسرها لي. فرق زي عاوتاني ما نجيب لك الايه نفسر الايه. واخا ماشي مشكل نفوتوا هذه الايه ما تفسرهاش لي. بغيت نسولك السياسيين ياك. لا ما تسولني جاوبني ولا قول لي ما عرفتش. واخا قلت لك القران قال لك الا ما امنتيش بهذا الشيء راه انت في ضلال وانت كذا كذا وانت كذا كذا. يجيب لنا فين قال القران هادشي؟ واخا الدراري حيت انا ما حافظش القران عطيوني شي ايه من القران نفسه كتقول لك بان الذين لا يؤمنون بكتاب الله راه كيمشيو لجهنم وهما في ضلال. يمكن شي ايه. دابا انا واش مناقش معاك ولا انت مناقش مع الدراري؟ لا حيت انا ما حافظش القران، كي غندير كنهضر معاك ياسين وانا ما حافظش القران؟ راجل هذه مشكله، هذه سمح مشكله كبيره نعاني منها، والله نعاني منها. ياسين ملحد عن جهل واقرا القران باش تولي ملحد. ياسين غادي نفسرها لك بالخشيبات. ياسين بالخشيبات غنفسرها لك بالخشيبات. دابا في القران قرونا بهم واخا لا غنفسرها لك بالخشيبات. دابا القران كيقول لك 1400 سنه هذه في سوره الفيل بانهم الطيور ضربوا فيل بالحجر، ياك؟ القران كيقولها. قبل قليل بلا ما ندوي على الوقت. واخا ياسين انا غنقول لك القران كيقولها. القران كيقول لك دير الطيور ضربوا فيل بالحجر، ياك؟ وكيقول لك
وكيقول لك بان الرسول قام بالاسراء والمعراج، طلع فوق عاود مشى حتى للقدس. بلاتي مقابل فيه تنكملوا واخا المهم كيقول لك فيه بزاف ديال المعجزات، انا لا اؤمن بهذه المعجزات، اذا انا انسان ضال ولا انسان عادي. ياسين قال القران بان كاين لا ياسين ما تشدني، لا ياسين اصاحبي ما تشدنيش من ديك اللعيبه ديال قول لي فين قال القران وانت عارفني ما حافظ 60 حزب. انا كنقول لك بلاتي القران ما قالش هذه القضيه ديال الذي لا يؤمن بالقران ولا يؤمن بهذه المعجزات فهو انسان عادي، انسان ما عليه حتى شي حرج، انسان غيمشي للجنه ياك. كاين في الدين ديالنا واحد المراه كانت زانيه فاسقه ما عندها لا دين لا ما عرف والو، قد يركب في الجنه، هذه كاينه في الدين ديالنا. يعني حتى انا غادي للجنه على حسابك. على حسب النيه ديالك. لا بلاتي على حسابك، انا النيه ديالي ما مامنش بالقران، اذا انت غادي للجنه. اسمع كاين ناس تخلقوا قبل القران. كاين بزاف ديال الناس تخلق بالقران، كاين ناس ما كاملش بالقران دخلوا الجنه. صافي مزيان، داكشي اللي بغيت انا، واخا ما نامنش بالقران وبالرسول ندخل الجنه. لكن القران داك القران اللي ما امنتيش به انت قريتي وعرفتي قال داك القران ولا ما عرفتيش؟ لا وقريتو ديزالي هذا راه ما غنبقاش عاقل عليك على شي حاجه قاريها شي 5 سنين هذه ولا شي 6 سنين هذه. فعلا قريتو اخي ياسين، راه اي باش تعرف اخي ياسين راه كنت في العدل الاحسان واحد الوقت وكنت كنحضر اخي الجلسات وكنت كنسمع لهم اخي ياسين، راه ماشي شي انسان اللي كبر في الهند ولا اللي كبر في كازاخستان، راني كبرت في المغرب قريت التربيه. انت كنتي مسلم عاد وليتي خضرتي لا دينيه اكزاكتومون كنت مسلم. دابا انت فاش انا واخا نقصد ماشي مشكل، انت قبل ما تولي مع هذا الطيار اللي كنتي معاه دابا كنتي مسلم ياك؟ كنت مسلم. كنت مسلم بالوراثه صحيح. علاش انت كتفرق ما بين الاسلام بالوراثه والاسلام عن علم؟ اييه واخا شنو هو الاسلام عن علم؟ الانسان عن علم هو الانسان مثلا كلنا كنتولد على الفطره كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، كل مولود يولد على الفطره، وهذيك ديال القصه ديال داك بلاتي الفطره ديال بلاتي ياسين الفطره ديالاش يولدوا على فطره الاسلام ولا على اين فطره؟ الفطره ديال الله عز وجل الذي فطر الناس عليها. واخا الفطره ديال انهم يؤمنون بالله الواحد ياك؟ لان للكون لان الكون خالق. واخا ولكن هذا الخالق هو الله ديال الاسلام، هو المتصرف والله. نعم واخا وشنو كتقول مثلا في الناس اللي هما بريستوريك اللي كانوا كيتولدوا وكيعبدوا الشمس؟ شنو كتقول في الفايكنج اللي كانت عندهم الالهه ديالهم؟ شنو كتقول انا نقول لك دابا انا مازال ما كملت ديك الحديث تعرف القصه ديالو. قال لك النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطره فابواه يهودانه او يمجسانه او ينصرانه. كاين واحد الفيلسوف مشى ليه الاسم ديالو دار واحد التجربه، هذيك التجربه هي اللي تخرج منها الفكره ديال موكلي. كتعرف موكلي؟ التجربه ديال بان الانسان مثلا هذه داكشي ديال الفلاسفه، بان انا كنعترف بانني ما قريتش ذاك العلم ولكن كنستفدت شويه منه كناخذ تجارب. قال لك بانه هذا الانسان هذا تكبر في واحد الجزيره الايسلنديه فيهم نسبه اللادينيه فوق 70% 60 70%. يعني هاد المجتمعات هادو علاش هما ما كيتولدوش على فطره هذا الخالق هذا؟ علاش كيتولدوا على فطره اللادينيه؟ راه كما كان الحديث ولكن انت ماهوش قال لك ابواه يهوداني. اشنو هو ابواه في الحديث؟ راه النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده اوتيه جوامع الكلم، تيقول كلمه واحده وكتلقى عندها 90,000 معنى. هذيك فابواه ما كتعنيش بالضبط الوالدين ديالو، كتعني الموحد. تقدر الان تنزل على الانترنت، هذه الانترنت يسمى ابواه اللي ديما داخل الانترنت وكيدخل الافكار ديال الانترنت. هذا الموحد كيأثر عليه، كاين ولا ما كايناش؟ واخا اذا الانسان ما كيتزادش على فطره، غير ابواه الذين يهودانه او كيردوه لا ديني او لا كيردوه ملحد. متفقين معايا دابا؟ اودي الله يهديك راه ضحك لنا عباد الله. وفين قلت لك يولدوا على الفطره، عرفتي الفطره هي التوحيد، هذه الفطره فهمتي؟ هذه هي الاولى. خالق في المجتمع الياباني. ممكن تعاود السؤال؟ انت كتقول بان الانسان يولد على الفطره، يعني الفطره ديال الله سبحانه وتعالى وخالق ديال الاسلام ياك؟ انا قلت لك بان كاين بزاف ديال الحضارات اللي كانت بالنسبه لهم الشمسيه الخالق. كاين الحضارات الفيكينغ اللي عندهم اله ديالهم، كاين المايا، كاين الاستيك، كل بزاف الحضارات. بان في الوقت الراهن ديالنا في المجتمع الياباني والمجتمع السويدي والمجتمع الايسلنديه فيهم نسبه اللادينيه فوق 70% 60 70%. يعني هاد المجتمعات هادو علاش هما ما كيتولدوش على فطره هذا الخالق هذا؟ علاش كيتولدوا على فطره اللادينيه؟ راه كما كان الحديث ولكن انت ماهوش يعني ديك ابواه يهوداني. اشنو هو ابواه في الحديث؟
راه النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده اوتيه جوامع الكلم، تيقول كلمه واحده وكتلقى على 90,000 معنى. هذيك فابواه ما كتبغيش بالضبط الوالدين ديالو، كتعني المحيط. تقدر الان تنزل على الانترنت، هذه الانترنت يسمى ابواه اللي ديما داخل الانترنت وكيدخل الافكار ديال الانترنت. هذا المحيط كيأثر عليه، كاين ولا ما كايناش؟ واخا اذا الانسان ما كيتزادش على فطره، غير ابواه الذين يهودانه او كيردوه لا ديني او لا كيردوه ملحد. متفقين معايا دابا؟ أودي الله يهديك السي راه ضحك لنا عباد الله. وبغيت لك يولدوا على الفطره، هذه الفطره هي التوحيد، هذه الفطره فهمتي؟ هذه هي الاولى. اذا خلينا في جزيره غادي يبقى هكاك، اذا جينا مع ابواه المحيط ديالو هو اللي كيأثر فيه. اذا ما كانش عنده محيط كان مع البهائم ولا مع الحيوانات يبقى بديك الفطره اللي تخلق عليها. اما الا خاف ابناء الجنس ديالو فكل طيار كيجروا. واخا دابا بالنسبه واخا دابا بالنسبه لك انت، الا شدينا شي مولود باقي صغير وحطيناه في شي جزيره غادي يكبر بان الله ديال الاسلام كاين. بلا ما دير هاد الفكره راه قلت لك دارها فيلسوف، هذا سميتو اليقظان. حي بن يقظر بحال هكا، حي بن يقظر ولا يقظر بن حي، هذه السميه ديالو هذه ان شاء الله هو تاخذ فكره. هذا الانسان دار التجربه هذه. يعني هذا الحي بنو يقظر شد الدري صغير باقي صغير ما عارف والو. هو السميه ديال هذاك اللي عاش في الجزيره. هذا الحي بنو يقظر عاش في جزيره مني هو صغير بلا بلا اب، وكبر على الفطره ديال الاسلام ولا على الفطره ديال توحيد الله، ياك؟ فوتوكوبي ديال موكلي، شتي موكلي تفرجي في موكلي. تما ديال موكلي تما منين جات الفكره ديال موكلي، جابوا الفكره ديالو من القصه ديال الفيلسوف هذا. يعني هذا موكلي، يعني هذا الانسان اللي كبر بحال موكلي كبر مع الحيوانات وكبر كبر كيوحد لله، ياك؟ كبر بالتجربه موحد. خويا ياسين ما نكذبش عليك، ما دخلش لي هادشي العقل يا اخي ياسين، ديال ان واحد بحال موكلي كبر كيعرف الله، فهمتي؟ ما دخلش لي كبر كيوحد في الله. نقول لك حاجه انت كما قلت ديك الساعات مثقف كتبحث عاد تبني حكم، فهمتي؟ واخا سي ياسين دوزو على احب هذا المهم. انا ما جيت اصلا باش واخا سي ياسين انا بغيت نرجع معاك لشي حوايج. مثلا نسولك مثلا قبل ما كنتخلقوا سي ياسين الله سبحانه وتعالى كيكون عارفنا فين غاديين، واش الجنه ولا جهنم؟ عز وجل نعم عليم بكل شيء. يعني قبل ما كيتخلق الانسان كيكون عارف راسو واش غادي للجنه ولا جهنم، ياك؟ الله عز وجل اللي عالم بهادشي. نعم يعني عارف. نعم يعني الله سبحانه وتعالى عارف. نعم عارف الله عز وجل. يعني دابا ماريو قبل ما يتخلق الله عارف فين غادي للجنه ولا جهنم، ياك؟ نعم عارف. اين الاغراء بانني كنعيش وبانني مكتوب عليا فين غنمشي قبل ما نتخلق؟ ولله المثل الاعلى. نعطيك مثال باش تفهم هذه المساله هذه. كان واحد الاستاذ بالتجربه والحنكه ديالو كيدخل حصه اول سنه تيشوف التلاميذ ديالهم تيقول محمد ينجح، وتيقول سعيد هذه دوبل، وفي اخر هو ما تيشدوش وما تيقولوش ديروا ما تيقولوا ما كديروش. اول سنه قال لهم هذا المعطى هذا، وفي اخر سنه دوبل محمد ونجح سعيد كما قال الاستاذ تماما التجربه ديالو. فهمتوا ولا ما؟ مزيان هذا. دابا انت بغيتي تقارن الله سبحانه وتعالى مع استاذ، شي حاجه اللي ما كدارش. انا قلت لك الاولاني المثل الاعلى، لا تقولني ما لم اقل. واخا المهم السي ياسين دابا انا واش حاول السي ياسين تستوعب. دابا انا قبل ما نتخلق مكتوب مثلا، انا نقول لك مثلا ماريو قبل ما يتخلق مكتوب عليه غادي لجهنم، ياك؟ تقييم او سعيد كذا في الحديث، ياك؟ ما مكتوب عليه غادي لجهنم، ياك؟ مزيان قبل حتى من تزاد. يعني هادشي اللي كندير في الدنيا الصلاه ولا ما نصليش ولا نلحد ولا نكفر فراه ما عندو حتى شي علاقه، والله مكتب عليا انني نمشي لجهنم. لا قال لك في حديث اخر وقل اعملوا فسيرى الله، في ايه وقل اعملوا فسيرى الله وعملكم. اذا هنا كتبدل المشيئه ديال الله. لا ماشي كتبدل المشيئه ديال الله. ما نقول لك راه خليك بالمثال المشيئه ديال الله فوق كل شيء. هذا الشيء ياسين هاد ما عطيتليش جواب مقنع يا ياسين، بصراحه ما عطيتليش جواب مقنع. انت كتقول لي قبل ما تزاد الله عارفك غتمشي لجهنم، ياك؟ وانا كنقول لك علاش خلقني. اذا اله ساد اللي عارفني غادي لجهنم وخالقني باش يديني جهنم. قال لك الله عز وجل ولو شاء ربك لجعل الناس امه واحده ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك ولذلك خلقهم. هذه العله ديال الخلق. وتمت كلمه ربك لأن جهنم من الجنه والناس اجمعين. واخا ما جاوبتينيش على السؤال ديالي. قلت لك من الايه بس تعرف الجواب. وكيفاش فسر لي انت الايه؟ انا ما عارفش، فسر لي انت الايه. الايه باينه ما بيناش. نعاودها بالدارجه. عاودها بالدارجه. قول لك بالدارجه سيدي. قال لك سيدي ربي في القران ولو شاء ربك الا بغى سيدي ربي يدير الناس كلهم امه واحده. هي اللي نرجعوا للمحكم لديك الساعه. هذا نرجعوا للمحكم لديك اللي ما غاديش نكملوا لك. هذا
سيدي قال لك الله عز وجل كون بغى الله يكون دار الدين كله محكم، يعني 1+1=2. يعني الدين ممل ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك. زعما قال لك الله عز وجل الناس كاملين مختلفين لان الله عز وجل خلقهم ناقصين. الله ما خلقناش كاملين، وخلقنا كاملين ما غاديش نختلفوا. واخا وفينا هو الجواب ديال انني الله عارفني غادي لجهنم، اش نقدر نبدل انا؟ الله كاتب علي انني نمشي لجهنم. تقاطعني ما زلنا من الايه. كمل. قال لك ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك. قال لك الناس كاملين نبذوا مختلفين الا من رحم ربك، ولذلك خلقهم هذو، ولذلك خلقهم هذه العله ديال الخلق ليبلوكم ايكم احسن عملا. الله فاش خلقك موقع جالس تمام بدون ادراك وبدون تفكير. خلقك الله واعطاك عقل واعطاك كيفاش دير، تقدر تمشي تصور ولا ما تقدرش تصور دابا انت. انا نقدر نمشي نصلي، نقدر نمشي نصلي. حبت شنو حبت؟ شنو قلتي؟ ما حبستني انا، ما حبستني حتى شي واحد، انا ما باغيش نصلي يا صاحبي. واش حبت شي واحد؟ لا بوحدك. بوحدي. انت ما قلتيش علاش قال لك ربي غادي للجنه، حيت عارف كنت مفلس. واخا وشنو في نظرك الا كان الله قبل ما يخلقني كيقول ماريو غيمشي للجنه وانا ما كنصليش وغادي للجنه وكنشرك بالله، ولكن كتب عليا نمشي للجنه؟ كيفاش؟ دابا مشيت معاك في الخطوه ديال انني غادي للجنه. دابا كنقول لك تخيل بان ماريو قبل ما يتاب كاتب لي الله الجنه، يعني بالالحاد ديالي ونموت على الحاد الله كاتب لي نمشي للجنه. ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ انت كتدخل في ملكوت الله، كتدخل في حكم الله. ياك الله قبل ما يتزاد الانسان كيكون عارف، كيكون كاتب ليه فين غادي. الله انت اسمع، الا قال لك الله انت غادي للجنه ما غادي للجنه، غادي للجنه غادي للجنه. صافي مزيان. يعني دابا اللي نفترض بانني قبل ما نتزاد الله قال لك اسيدي ماريو غادي للجنه، يعني واخا نموت على كفر على الحاد ما نصليش ما ندير اللي بغيت، فاش تقدر انت تبدل شي حاجه من عند الله؟ لا. نقدر انا نبدل شي حاجه؟ لا. اذا انا غادي للجنه. الا قال الله غادي للجنه غادي للجنه. شوف هذيك لو خدمت كافر، تسمع دابا اللي قال لك دابا مزيان داكشي اللي بغيت نعرف. الانسان مات كافر دابا، واش انا نقدر نقول بان الانسان مات كافر مثلا شفتوه ظاهرا؟ حنا انا ما دخلناش نقدر انا ظاهرا دابا في الدنيا وبما اوتيت من ادراك ومن سميتو نقول هذا الانسان مات على كفر غادي للجنه، نقدر نقولها؟ لا انا كنقول لك اسيدي انا يعني حنا ما كنبدلو في حياتنا والو، يعني سوا صلينا سوا ما صليناش داكشي اللي مكتب علينا قبل ما نتخلقوا هو اللي كاين. ولكن قال لك الله داك اللي قال لك غادي للجنه هو اللي قال لك وقل اعمالوا نفسه. ياسين بصراحه هذا السؤال هذا الجواب هذا ياسين ما هنايا بقينا كندورو في واحد لو سيركل فيسيو، فهمتي؟ اسمح لي نقول لك انت ما بغيتيش تعرف، انت كنقول لك شحال كتنقص ديال سميتو، علاش دابا انت كتجلس في الدار ديالك فيك الجعيان؟ دابا اش قرب الجوع للجنه؟ هذيك مثال. المثال قال لك المثال لا يقاس عن المثال هذا التمثيل ماشي اللي تحط عليه قاعده، ماشي المثال هو الغايه. انا مثال هو اللي باش نوصل لك الفكره. واخا دابا انا غنعاود نرجع معاك، يعني حنا قبل ما تخلق والله لا واش انت لا تناقش هادشي. لا انا راه لا اناقش مشيئه الله، يعني انا قبل ما نتخلق يعني ندير اللي بغيت، راه الله كاتب عليا فين غنمشي للجنه ولا جهنم، يعني انا ما غنبدل والو. هادشي اسمح لي نقول لك واحد الحاجه، هذا كيتسمى القضاء والقدر ياك. زيد سيدي فسر لي ماشي مشكل انا كنسمع لك. انت هادشي اللي عرفت فيك نعطيك ديك الساعات وعاد القضاء عطيني فيها ورجع لي ماشي مشكل. دابا عاد نرجعوا للموضوع ديالنا القضاء والقدر ديالك. هذا اول مره سمعت هذا الشيء القضاء والقدر. سمعت في التربيه الاسلاميه. هكاك مزيان. اشنو هو المجهود اللي درتو بحث اللي درتي باش تفهموا؟ لا شوف هادشي ما كيحتاجش مبحوث، هادشي بوحوث، هادشي اسئله طفوليه. واش الله عارفني قبل ما نتزاد فين غادي؟ الا كان عارفني فين غادي باش نفسر عليك باش نسهل عليك السياسيين، انا غنقول لك هنا كنطيحوا في واحد السؤال اللي ما كاينش شي عالم ديال كيقدر يجاوبك عليه من غير الا بقى كيدخل ويخرج في الهضره وكيقول لك ايه من هنا وسؤال من هنا وحديث من هنا. هنا السؤال اللي هو بسيط، الله قبل ما يخلقك عنده واحد اللوح محفوظ يمكن عارفك فين غادي الجنه ولا جهنم، يعني انت قبل ما تخلق راه كتاب عليك فين غتمشي، ما كتبدل والو. في حاله ما قلتي راه داك الشيء كاين بحال اللي قلتي دابا شنو الهدف انه يتخلق انسان يعبد ولا يكفر ولا دار حتى شي حاجه؟ انت عارف فين غادي كتشرط عليك تقول لي لا عبد. في حاله ما قلتي عارفك راه هادشي اللي كاين. في حاله ما قلتي لا انا كتسقط صفات الالوهيه على الله، ما كتبقاش عنده ديك الصفات الالوهيه اللي هو يعلم كل شيء وعارفك فين غادي، فهمتي؟ اسمعني نقول لك تسمعني؟ كنسمعك.
قلت لك انت دابا سمعتي هادشي ديال القضاء والقدر. داك الجواب باش جاوبتني في الاول. الا قلنا لشي واحد شي دري صغير يقول لك بانك انت هو اول ما اكتشف هذا السؤال هذا. انا كنقول لك الفكره ديال اللي جاتنا الناس قبل منك هضروا في هذه المسائل هذه واكتشفوها. انت من باب زعما تعمر راسك وتتعلم اشنو هو المجهود اللي درتي باش تبحث في هذا الموضوع هذا، ولا غير كتسنى الوظيفه ديالك ولا اي واحد جاي مع انا المجهود اللي درت اخي هو اللي خلاني نولي لا ديني ونقول لك هادشي ما كاينش. هذا هو المجهود اللي درت اللي خلاني نبحث بان المصدر الاسلامي اللي قريتي فيه هذا القضاء والقدر. الاسلام هو اللي هذا الركن السادس او الخامس من اركان الاسلام. قول لي شوف انا غنقول لك انا غادي نقول لك اخي السياسيين. انا غادي نقول لك الشيخ السياسيين. انا غنفسر لك السياسيين. شوف الانسان عنده ثلاثه ديال الاسئله فوندامونطو. هاد ثلاثه ديال الاسئله منين جينا، شنو كنديروا في هذه الحياه، فين غاديين. هادو هما ثلاثه الاسئله اللي ابو ماضي قبل منك. انا غنسولك هاد ثلاثه الاسئله. راه الانسان كامل، راه لومو سابيانس كان كيسول راسو، كان كيعبد الشمس، كان كيصحاب ليه الشمس هي اللي خلقاتنا. الا عبد الشمس راه غادي تصيفطوا القمر اللي هو الجنه، الا ما عبدهاش راه غتحرقوا فيها. هذا راه لومو سابيانس اول انسان في التاريخ، فهمتي. كان عنده راه ما كاين لا هو ضل حتى شي واحد. راه هادو اسئله انسانيه. هاد الاسئله الكريتيريان ديالنا السياسيين. هاد ثلاثه الاسئله العلم كيقول لك منين جينا وكيفاش تكونت الارض الى اول خليه وكيفاش تكون الانسان بنظريه التطور. وعندك السياسيين عاوتاني الفلسفه كتحاول تجاوبك على شنو كنديروا ما امكن في هذه الحياه، يعني كتحاول تعطيك ديك الوجوديه. والسؤال الثالث هو فين غاديين. لا العلم لا الفلسفه كتقدر تجاوبك عليه، حتى شي واحد مرجع من تما باش يقول لنا فين غادي. الديانات كاين ازيد من 10000 ديانه، 10000 ديانه كلها مبنيه على نفس الحاجه. ها منين جينا، ها شنو كنديروا، كنعبدوا يا اما القمر على حساب الديانه، يا اما الاله، يا اما القمر، يا اما الشمس، يا اما الحجر. وخصك تعبد هذيك الديانه. الا عبدتيها مورا الموت ديالك راه غادي تمشي للجنه ولا غادي تمشي لجهنم. 10000 ديانه اللي مبنيه على هذا الشيء هذا. هذا السؤال الجوهري ديال الاسلام ديال واش الله عرفنا فين غاديين ولا لا، هذا السؤال ياسين ما يمكن. راه علماء ديال الدين وكيبقاو يدخلوا ويخرجوا في الهضره ما كيجاوبوكش عليه نهائيا. ندوزوا لحاجه واحده اخرى ياسين، لان انا الغايه ديالي نعرف. واش قريتي باش تعرف؟ قريت. نقول المصدر الاسلامي قريتي؟ المصادر الاسلاميه اخويا ياسين اش غنقول لك. انا سمعت علماء ديال الدين، شوف شوف ياسين شعبويه الخطابه ياسين بعدنا ما نديروا بها باش نقول لك السياسيين. واخا عطاني انت مصدر واحد ديال الدين الاسلامي كيجاوبك على هذا السؤال هذا. مصدر واحد، عطاني عالم واحد بما انك عالم في الدين والسنه ولا قريتي شويه ديال الدين، عطاني مصدر اسلامي واحد كيجاوب على هذا السؤال هذا. غدابي قمي تعشى بك ولا شنو؟ واش دانا غدابي وتعشى بك؟ خليها صاحبي دابا يعطيني. اسمع لي، انا سولتك 3 مرات ولا 4 مرات وانت ما كتجيش تجاوبني. قول لي هذا معطى اسلامي وهذه معلومه اسلاميه ما بحث اسلامي. واخا السياسيين نقدر نقول لك بانني قريت بزاف ديال القراءات دي زارتيكل في جوجل اللي حتى شي واحد ما كيعطيك اجوبه لهذا الشيء. كلهم كيدخلوا ويخرجوا في الهضره. جوجل اصاحبي، واش انت انسان مثقف وكتقول يا جوجل قول لي مصدر واحد وكتاب واحد حليتيه؟ واخا السياسيين ما حلي نمشي معاك بعيد، ما حليت حتى شي مصدر وما عرفت حتى شي مصدر. عطاني حتى شي مصدر كيجاوبك على هذا السؤال هذا. وانت ما قريت حتى شي مصدر وما بحثتيش وبغيتي تعرف ياسين. اسمع، واش من العدم ياتي الموجود؟ واش الفكره كتجي من والو؟ واخا كاين واش هي لا ديفيني وياسين اصاحبي انت مثلا كتقول العدم، شنو هي لا ديفينيسيون ديال العدم عندك انت؟ شوف ياسين اصاحبي دابا انا كنقول لك جاوبني انت على هذا السؤال هذا. جاوبتي عليه قبيله وشفتي بان هذا الجواب ياسين راه الا حطيتي لي راه ما يمكنش شي عالم ديال الدين يفسروا لك هذا الجواب هذا بالضبط من غير الا بغى يبدا يعويش لي في الدين يبدا عليك لا هذه الايه قالت هذه هذا سؤال واضح وبين. قريت انت باش تعرف هذا العالم هذا اش قال وانت قلت لي ما قريتش. واخا انا بلاتي ياسين انا ما قريتش وما عرفتش. تقدر انت تكون قاري على هذا السؤال؟ قريتي عليه انت؟ وما تناقش الا ما قريتيش. واخا قريتي عليه انت؟ واسمح لي انا نكمل معاك عاد نتاجمني نكمل معاك انا. لا غنحبسك. لا بلاتي ياسين غنحبسك هنا. قريتي انت على السؤال ولا ما قريتيش عليه؟ اسمح لي بلاتي خاص تعرف هو الاول اش درتي. خاص تعرف هو الاول شنو هو الخطا. واش واخا قول لي شنو هو الخطا انني نطرح اسئله بحال هكا؟ فين هو الخطا انني نسول؟ الانسان كيسول. راه ارسطو اعظم في الاول انا اخويا ماريو في الاول انا ما تهجمتش عليك سولتك قلت لك اش بغيتي من هذا السؤال هذا. قلت لي باغي نتعلم. قلت لك واش قريتي باش تتعلم؟ تقول لا
الا ما قريتش. كيفاش كيتعلموا الناس؟ ياسين الله يهديك ياسين، انا كنقول لك اخويا ياسين. يا ربي تهدينا اجمعين. واخا ياسين اسمح لي يا خويا ياسين، انا ما عرفتش واش ممكن انت تجاوبني على هذا السؤال هذا وتعطيني المصدر الديني ديال هذا السؤال هذا اللي كيجاوبوا عليه العلماء شنو هو؟ ما عنديش حتى شي مشكل. يلا اول مصدر كان مصادر امهات وكاين مصادر تبعيه. المصادر الامهات عندك هذه تفسير ابن جرير في الايات ديال القضاء والقدر كلهم جاوب عليهم جواب تفسير علمي. عندك هذا من ناحيه الاثر اللي كيفسر بالاثر. عندك اللي كيفسر بالعقل، عندك الامام الزمخشري رحمه الله الكشاف في الايات ديال القضاء والقدر، اقسم بالله حتى تلقى داك الشيء اللي كيدير لك هذا دماغ. واخا يلا جاوب، يلا جاوبني انت، يلا جاوبني. نعطيك انا مهله باش تبحث ونديروا لايف اخر ونسولك في هذه المسائل. ياسين واش ممكن تجاوبني انت عليهم؟ لا علاش نجاوبك عليهم؟ وانا باغي نعرف علاش ما تجاوبنيش عليهم. انا عطيتك دابا، انا بغيت نعرف كيفاش تتعلم. وعلاش انت ما تجاوبنيش؟ انت قاري عليهم، جاوبني على هذا السؤال. ديك انا قاري عليك، انت كتقولني ما انا ما. لا قلت لك انت قاري هاد التفاسير هادو، قلت لك قاري عليك، قلت لك انت قاري هاد التفاسير هادو، جاوبني عليهم. انا عطيتك دابا الان مصادر سير بحث فيها الا بغيتي تتعلم، اما الا بغيتي تعاند هذا ليس منهج ديال الباحث. واخا انا غنمشي نقلب عليهم وغنمشي نقرا هاد المصادر هادو وغنرجع نسولك نفس السؤال عاوتاني، وكنتمنى المره الجايه. عجبتيني فاش قلتي هاد الهضره، الله يرضي عليك. انت عندي ما نسالك، غتمشي تقرا ياك. غنمشي نقرا وغنرجع عندك ماشي الغايه ديالنا هي التعجيز وتوقف الاخر. لا الغايه ديالنا ماشي هي هذيك نهائيا. انا غنمشي نقرا وغادي نرجع وغادي نسولك وغادي نتناقشوا في نفس الحاجه عاوتاني، واش الله عارفنا قبل ما نتزادوا. ما عنديش مشكل، ماشي مشكل، يلا نفوتوا هذا الشيء السياسي ماشي مشكل. ولكن نقول لك واحد الملاحظه. ما لاحظتش بانك بوحدك اللي كتسول انا ما كنسولش. واخا اتينا سول السياسي. نعطيك انا واحد السؤال. واحد قصير. دابا انت قلتي لا دينيات. او لا تؤمنوا بالديانات. ابدا، حتى ديانه ابدا. حتى ديانه ابدا. هكذا الديانه ديالي واش قريتيها؟ علاش خصنا نعرف 10000 ديانه باش نامن، باش 10000 ديانه خصني نقراها السياسيين، خصني نقرا 10000 ديانه. عندك بتقول لي دابا انت منهج مثلا استنباطي، شتي واحد 4 ولا 5 ديال الديانات ودرت عليهم دراسه مثلا، ولا جوج ديانات ودرت ديانه وحده ودرت على دي اقصتي عليها جميع الديانات بان الا كانت هذه راه كذلك القدس الديانه الباطله، ياك بحال هكا بتقول منهج استنباطي هذا. لا السياسيين ماشي ما غنمشيوش في هذا راه قلت لك في الاول ماشي لغه الخشافه ياسين، راه ما يمكنش لك تطلب من الانسان انه يقرا 10000 ديانه باش يقول لك صافي راه ما كاينش الديانات. انا بالنسبه لي الديانات ما كاينينش، بالنسبه لي الديانات صنع انساني. على داك الشيء اللي على لغه الخشب وداك الشيء ما غاديش نضيع في الامور الجانبيه. غادي نقول لك مثلا نعاود ديك السؤال عاوتاني بطريقه اخرى باش تقدر تفهمني. مثلا دابا كنت مسلم. كنت مسلم. دابا انت ومن بعد وليتي لا ديني. المرحله ديال المسلم ولا ديني حنا بلا تحدثنا عليها. واخا مرحله ديال المسلم لا ديني. اول كنتي مسلم واش لحقتي واش وليتي مثلا لا ديني، ما نقولش ملحد، انا قلتي فرق بين ملحد لا ديني، دا مثلا لا ديني وليتي لا ديني عن علم ولا عن شهوه؟ بلي ما تقدرش تقول عن شهوه، انا غنقول لك علاش. عن شهوه عن شهوه اي السياسيين، انا غنقول لك علاش ماشي عن شهوه. حيت السياسيين ملي كنت مسلم السياسيين وكيف ما كتشوف بزاف ديال المسلمين السياسيين متابعين الشهوات ديالهم، ولكن نعطيك مثال بسيط. ملي كنت انا فايت السياسيين باش نهضر معاك اللغه ديال الهضره ديال الرجال. شحال هذه باش كنت مسلم كنت مصاحب مثلا، كنت مصاحب وكنمشي كنشوف بزاف ديال البنات على الاسلام كنقول يا ربي تسمح لي واستغفر. وهذه دابا وليت انسان لا ديني. ملي وليت انسان لا ديني انا خاطب واحد السيده كنبغيها، واخا تجيب لي السياسيين ما عرفت شكون، راه ما غاديش نخونها. علاش؟ عن برانسيب اللي ما عندهمش شي علاقه بالدين ابدا السياسيين، فهمتي؟ ابدا السياسيين. يعني ماشي وليت لا ديني عن طريق شهوه، وليت لا ديني عن طريق اسئله، ووليت لا ديني. انا غنفسر لك مزيان علاش السياسيين، لان الانسان ملي كيكون في صغرو، نعطيك واحد المثال بسيط، يعني واحد لاج ديال عامين حتى 10 سنين، هذه واحد لاج اللي كيكون فيها الطفل كيتلقى بزاف ديال المعلومات اللي كتبني ليه الشخصيه ديالو حياته كلها. فاحنا بطبيعه الحال تزادينا في المغرب، لان كنت زاديتي مثلا في شي ميريكان ولا في شي حاجه ما تقولش راه غتكون كتهضر بحال هكا على الدين ياسين. داك لونطوغاج ديالي بنا فيا شحال من حاجه على الدين. مني كبرت شويه وبديت كنقرا وبديت كنتعمق، وليت كنسول اسئله ما كنلقاش لها اجابه، وليت كنشوف بان هذا الاله وهذا الخالق اللي خالق هذا الكون هذا راه صاحبي لا يعقل انه يصيفط لك
علاش دار هادشي كامل علاش دار هادشي كامل؟ ها واخا نمشي معاك بعيد، شكون اللي قال لك هذا الخالق هذا السي ياسين ما خلقش مخلوقات وحده اخرى؟ حيت كاين مثلا في الحضاره ديال السومريه كيقول لك بان حنايا خلقونا لي زيكستراتيرست مثلا. حنا نتوما حتى انت بعيد آه. سيدي قلت مخلوقات اخرى حنا ما واخا علاش خلق هادشي كامل واخا هذا الله هذا علاش خلق هادشي كامل؟ مثلا باش يشوف العظمه ديالو فينا حنايا. صافي ماشي ضعف هذا ضعف ديالاش؟ هذاك المخلوق ديالك ماشي ضعيف كيتسنى حتى نجيو حنا ونوريو العظمه ديالو ما يحس براسو بحال زعما كيفاش ضروري حنا نكون ضروري يفتقرين حنا باش نحسوا باش يحس بنا واخا سي ياسين واخا ما عجبكش هذا السؤال الجواب هذا نعطيك جواب واحد اخر. يمكن خلقنا ماشي ما عجبنيش اه ديال عجبني ولا ما عجبنيش هو قضيه ديال عقلي ما تقبلوش. ياسين هاد السؤال هذا ياسين ديال علاش حنا مخلوقين ياسين راه مستحيل تطلب من ماريو يجاوبك عليه، لان الفلسفه ولا العلم اللي الاف السنين وهي كاينه ما كتجاوبكش عليه. ولكن الديانات كيجاوبوك بانهم il détient la vérité. فهمتي؟ كيقول لك حنا عندنا الحقيقه المطلقه. حنا دابا انت كتقول انك عاجز على الجواب على هذا السؤال هذا. لا هذا الجواب هذا ما يجاوبك عليه حتى شي واحد. علاش الله خلق هذا الكون؟ صاحبي انت ما كتعرفش كتدخل في الناس الاخرين، شوف هذيك ما جاوبتش واحد هضر على راسك ما قالكش واحد هضر عليه نيابه عنه. واخا سيدي نمشي معاك بتبسيط صغير. انا ما عرفتش علاش الله خلق هذا الكون، انت عارف علاش؟ قلتي دابا انت بانك ما عرفت علاش خلق الله هذا الكون. واخا انت عارف علاش؟ هذا السؤال الثاني اللي نجاوبك عليه وما تعرفش تجاوب عليه. وغادي نرجع عاوتاني للمعادله الاولى، شنو هو المجهود ديالك باش تعرف الجواب ديال هذا السؤال هذا؟ الجواب ديال هذا السؤال هذا؟ انا مثلا هذا سؤال وجيه ولا ماشي وجيه؟ هذا السؤال وجيه بزاف، فهمتي؟ هذا السؤال انساني. هذا السؤال شوف راه قلت لك كاينين، راه ياسين الا رجعتي شويه واحد ثلث ساعه هذه قلت لك كاينين ثلاثه ديال الاسئله فوندامونطو. منين جينا شنو كنديروا فين غاديين، هاد ثلاثه الاسئله فوندامونطو. ما قلتش علاش جينا وانت قلتي علاش الله خلق هذا الكون، يعني منين جينا ماشي علاش. وضح الله يجزيك بخير. واخا منين جينا وشنو كنديروا؟ شنو كنديروا ماشي علاش جينا. واخا علاش الله خلق هذا الكون هذا؟ علاش جينا علاش شنو هي الغايه؟ الغايه من الوجود ياسين. راه ما يمكنش ياسين تجي تقابح هنايا تقول لي انا نجاوبك على الغايه من الوجود. الغايه من الوجود راه الفلاسفه تاريخيا فهمتي، راه من نيتشه راه من ديكارت راه من الفلاسفه الكبار يختلفون في غايه وجود الانسان. راه ما يمكنش يجي ماريو يجاوبك على السؤال هذا. قلت لك بان السياسيين الوحيدين اللي كيقول لك اودي عندنا الحق هي 10000 ديانه، هي 10000 ديانه اللي كتقول لك ها حنا علاش. اما راه لا علميا لا فلسفيا شي واحد ما كيقول لك اودي علاش جينا ولا شنو كنديروا علاش الله خلق هذا الكون هذا. راه ما كاينش جواب لهذا السؤال، ما كاينش جواب لهذا السؤال. ما كيرغبش هذا السؤال ديما في راسك، ما كيجيش هذا السؤال هذا، ما كتسولش راسك هذا السؤال هذا. هذا السؤال هذا بيان سور كيجيني في راسي. وباش كتقنع راسك؟ كيفاش باش كنقنع راسي؟ زعما ما عندكش ذاك اللهف العلمي باش تبحث وتقلب على الجواب هذا ما يضركش راسك زعما كيما ضرك على القضاء والقدر. وعرفتي شنو هي ياسين عرفتي شنو هي الحاجه الزوينه؟ الحاجه الزوينه راه ماشي في الجواب انك تلقى الجواب، لان هذاك اللهف العلمي كيكون زوين نهار كتبدا كطرح هاد الاسئله تما كيكون الشغف. اما نهار كتلقى الجواب تطوفو فهمتي. اما السؤال في حد ذاته ملي كتبدا تطرحه وكتقلب على الاسئله هادشي باش زوين العلم ان داك الشغف كيكون في طرح السؤال فهمتي. نعطيك مثال، راه ارسطو اعظم فيلسوف اللي داز في التاريخ راه ما كانش كيجاوب، كان كيطرح اسئله بحال هكا منين جينا شنو كنديروا فين غاديين شنو هي هذه شنو هي هذه، كان غير كيسول ما عمرو جاوب. ونهار بغى يموت شنو قال لهم الشيء الوحيد الذي اعلمه تمام العلم انني لا اعلم شيئا. يعني الشغف كيكون في طرح السؤال وفي ديك لومبيسيون ديال انك تعرف الجواب. ما الا عرفتي الجواب سي بون فهمتي، ما غدوز. هادشي باش العلم زوين فهمتي، ما كيعطيكش اسئله مطلقه، كطرح سؤال واحد. وباش خايب الدين الدين باش خايب اخويا نعطيك مثال بسيط وقول لي انت. ما غاديش المثال ديال الفيل عاوتاني، هذا مثال طيب. لا هذاك المثال ما جاوبتيش عليه قبيله وما كنظنش بان شي واحد يقدر يجاوبك عليه في 2016. ديال الفيل اللي قلت لي ما تعطيهش ليا. المهم السياسيين واش هضر معاك بصح. المهم كتقول عارف انا دابا متناقض مع راسك، كتقول انا عارف الجواب عارف انا التفسير ديالها وكتقول لي تفسرها ليا. اش كتقول اصاحبي؟ وقلت لك الايه ديال التفسير ديال الفيلم ماشي ما غيعطيوش لك. راه العالم راه غيحشم دابا شي عالم كيف ما كبغى يكون من غير يكون تاجر دين انه يجي يقول لك اودي راه بصح الطيور هزوا الحجر وضربوا فيل 1400 سنه. على هادشي باش يحشموا الله بينك بان
العظمه ديال الله يقدر يهلك مخلوق كبير بمخلوق صغير. هذاك اللي قال في القصص ديال جوحه كتلقى بحال هاد الحكم هادو. راه انت كنت في قصص ديال جوحه كتلقى هاد الحكام هادو. كتلقى الحكم هادو موجودين في اي قصص، اي حكايات، واي مثلا ثقافه او اي حاجه كتلقى فيها قصص بحال هكا وعبر باش يبين لك بانه ممكن ما تحقرش العود. حنا عندنا في الثقافه ديالنا العود صغير يعميك. وي راه انت قلتي راه مثلا ميثولوجي غريك راه كتلقى فيها زوس فهمتي، وكتلقى فيها فينوس راه فهمتك اصاحبي، فهمتي هاد السي الاله. اسمع نقول لك حاجه، داك الاله ديالك خالق ماشي اله، خالق اللي خلق هادشي كامل قدير ياك. شنو قلتي؟ قدير ما قادر. لا الاله شوف الاله انا الخالق ما كنعطيش دي كاركتيرستيك، ما عرفوش واش خالق واش قادر واش ما غنعطيش دي كاركتيرستيك اللي كتعرف اللي كتعطيهم انت الاله ديالك. انا الاله ديالي الاله ديالك انت باش كتعرفو كيفاش باش كتعرفو؟ باش عرفت الاله ديالك باش عرفت. شوف انا غنعاود نقول لك واحد الحاجه دابا قبل ما تقول لي حاجه جاوبني على السؤال ديالي. عرفت الاله ديالك مثلا هيك كتشوف غير الوضع فيزيك اللي كاينين كتعرف بان هادشي ماشي عين عابه. كتشوف غير داك لو بيغ بان كيفاش ديكلونشا بواحد الاجزاء من الثانيه مليمتريه، كتعرف بان هادشي راه ان كرياتور ماشي هذاك كرياتور اللي سميتها كرياتور قادر يدير داكشي قادر ديكلونشي هذا العالم هذا. باش فايتك داك الاله ديالك باش فايتك اش بيناتكم؟ كيفاش اش بيناتنا؟ باش ما تكون انت اله ديال راسك علاش؟ باش فايتك وعلاش تبعتي؟ والاله اللي خلق هذا الكون هذا افيكتيفمون دار لي عقل وردني اله ديال راسي، اعبد نفسي، ما محتاجش انني نعبد انني نصلي ولا انني نقيس في الحجر ولا انني نخلص 10 مليون سعوديه وندور على حجره ولا انني نعظم شي انسان بحاله. ما الاله ديالي ما محتاجش هذا الشيء هذا في التعبد نهائيا، ما كيطلبش مني انني نعبدو بهذه الطرق. علاش كتعظم داك الاله ديالك؟ علاش كتعظمو؟ ما جاوبتيش السؤال ديالك كتعظمو علاش؟ كنعظمو لانه واحد الاله اللي هو اكثر ذكاء من انه يهبط النيفو ويقول لك اودي راه غنخشيك في جهنم، اودي راه غندير لك هذيك، راه غندير لك هذه، راه غندير لك هذه، لانه واحد الاله اللي خلق هذا الشيء بواحد وذكي بواحد الطريقه مليمتريه على انه مع هذيك الساعه ديك قدير قلتي لي لا ما كنعطيش دوك الاوصاف، دابا عطيتي الذكاء. علاش التناقض؟ علاش هذا بغي ما عطيتيش؟ لا اسمح لي، الذكاء عطيتو لي قبيله قلت لك اله اللي هو خالق هذا الكون هذا اللي هو جد ذكي. هذا الكون هذا شوف عقلك انت شحال ذكي، فهو اله اذكى بيان سور اذكى من انه يقول لك اودي قيس في الحجر لا دور 7 المرات على مربع. ما غاديش امثله دابا انا كنجاوبك انا دابا نظريا ما كنجاوبك ما كندخلوش في التفاصيل. دابا انت الاله قلتي لي ما كنعطيش ما عطيتيش وصف القدره، وعلاش نزيد بالضبط الوصف ديال الذكاء؟ علاش هذا التناقض؟ دابا ياسين دابا كبر عقلك، راه حنا ماشي هنا باش نقول لك لا عندك، راه ماشي البيت الثاني ولا الثالث نقول لك لا علاش متناقضه هذه، لا علاش درتي هذه، لا ياسين كبر عقلك. راك انت فهمتيني مزيان شنو انا بغيت نقول لك. راه ماشي هنا ياسين انا نقول لك ياسين هنا راه ماشي انا باغي نحصلك ولا انت باغي تحصلني يا ياسين اصاحبي. كبر عقلك شويه. ديك الساعه ما نقلقش من هنا قلت لك ما بغيتش نحصلك. واخا ملي ما باغيش تحصلني شنو كدير ياسين اصاحبي؟ كبر شويه. نرجعوا ياسين لك عاوتاني. تقدر عافاك حاجه وحده اللي غنسكت وغنخليك ياسين تفسرها من الالف الى الياء، هي قصه الشيطان، كيفاش الشيطان هو ادم وكيفاش تخرج من رحمه الله. غنسكت هنا وغنخليك تفسرها ياسين، فهمتي؟ غنسكت. دابا اعترف بانك نقصدي من 14000 موضوع لموضوع، اعترف وامشي معاك. هنا موضوع بغيتي، هنا موضوع اسيدي بغيتي نهضروا فيه انا كنهضر معاك فيه الاله. لا اي موضوع كتنقص منه واخا هضر معاك. على خلقك الله ما جاوبتينيش. لا بلاتي ما ديرش واحد المغالطه. قلت لك الهدف من الخلق، راه قلت لك كاين راه حتى شي فيلسوف حتى شي واحد ما كيجاوبك على هذا الهدف هذا من غير 10000 ديانه. شوف كاين 10000 ديانه هي اللي راه هذوك الناس اللي كيعبدوا البقر في الهند راه عندهم الجواب. سير عندهم غايقول لك اودي راه البقر هو اللي خلقنا وحنا من البقر باش نعيشوا هنا. شوف انا شوف ياسين انا ما عنديش جواب لهذا السؤال هذا. انا ما عنديش جواب لهذا السؤال نهائيا، ما عنديش جواب. وما كنظنش بان كاين شي واحد بعقله غادي يعطيك جواب. ما كنظنش كاين شي واحد بعقله غادي يقول لك اودي حنا مخلوقين من اجل هذا، راه ما كايناش هذه. ما كنظنش بان انسان بعقله عنده لا ماتير غريس خدامه مزيان غادي يقدر يقول لك اودي هذا الله كامل خلق هاد الملايير ديال البشريه وخلق هاد الشيء كامل باش تعبدوا. راه ما كنظنش بان انسان بعقله غادي يقول لك هذا الهدف من الوجود نهائيا، فهمتي؟ راه ما كنظنش. عجزك هذا السؤال هذا، تعرف انك عاجز. عاجز عن الجواب عن السؤال هذا ديال علاش حنا مخلوقين. عاجز عن هذا
انا عاجز. كنقول اسمع، انا عندي واحد الفكره كنقولها، ما عرفتش توافقني عليها ولا لا. اه. لان هذا اللي خلق هذا الكون هذا وسميتو ما خلقوش عبثا، مهم. كاين شي هدف. بلاتي خصك تعرف الاخ بان شحال هذه اينشتاين تا هو كان لاذيني. جاء اينشتاين شنو قال كاع العلماء؟ قال لهم ديو نو جو با او دي، يعني الاله لا يلعب النرد. هما يردوا عليه لي فيزيسيان، قالوا ليه شكون انت باش تعرف واش الاله جودي وكيلعب النرد ولا لا؟ شكون انت اللي غتعرف هذا الاله علاش خلق هذا الكون هذا؟ شكون انت؟ زعما ما كاينش العقل. ما كاينش العقل. ما كاينش العقل. ما كاينش العقل. ما كاينش العقل.